تبقى اقل من الكيو اللي عند الرشاش، تبقى اعلى. ليه؟ لان مطلوب منها ان هي توصل ال 18 جالون في الدقيقه عند الرشاش وتتغلب على الفريكشن لوس اللي موجود فين؟ تمام؟ طيب يبقى الكيو اللي عند النقطه دي بتساوي ايه؟ بتساوي كي اللي هو 5.6 في جذر انهي بي؟ البي اللي هو 10.33 زائد ال 1.28 اللي هو هيبقى التوتال كام؟ 11 وشويه. لو احنا جمعنا الاثنين دول هتلاقي ان الكيو بتاعتك ما بقتش 18 جالون في الدقيقه، بقت 19 وشويه. عرفت جت منين؟ ها؟ نعملها بالمعادلات بقى يا دكتور كده واحده. اهي بالمعادلات. احنا وصلنا لحد البي اف اما وصلت 1.28 بعديها مش عارفه انا تهت. ما هي يا باشمهندس ما تقوليش ولا حاجه. بصي يا باشمهندس اتفضل. اهو الكيو اللي عند نقطة واحد صح؟ تمام. طيب الكيو اللي عند نقطة واحد بكام؟ 18. 18 جالون في الدقيقة. الكيو اللي عند نقطة 3 أنا هسميها كيو 1 3. كيو 1 3 كويس كده؟ كويس. بتساوي إيه؟ بتساوي الكيو اللي هو كام؟ 5.6 بجذر. البي بتاعنا كام؟ 10.33 زائد 1.28. ده جاي عند الرشاش 10.33 جاي منين؟ من حساب جاي من الحسابات بتاعت الرشاش الاولاني. كويس. وال 1.28 جاي من البريشر لوس اللي موجود فين في الخط. كويس؟ طيب يبقى جمعت 1.28 زائد 10.33 تحت جذر هيطلع لك اهو كام؟ 19 وكام يا جماعه؟ طب البريشر نص ده 19 وكام؟ ها؟ 0.8 0.8 البريشر نص ال 1.8 دي إصرار. ده جبني ايه؟ ال 1.28 جبني ال 1.28 جه منين حضرتك؟ بسيطه جدا، احنا مش جبنا ده جه منين؟ ده حضرتك جه من ال 12 فيت اللي هو الطول ده 12 فيت لا كويس كده مضروب في 0.107 اللي هو من ال 0.107 ده اللي هو ايه؟ الفريكشن لوس فاكتور اللي احنا جبناه اللي هو ايه؟ بيساوي بي اس اي لكل ايه؟ لكل فيت. كابيتو كده مفهومه؟ سهله؟ النهارده سهل. سهله كانت هي دي ايه ده اصل حاجه؟ الواحد ممكن يتوه في الجدول. ما هو بصوا حضراتكم انا بشرح لحضراتكم بس الطريقه المانيوال كويس، بس انت مع الوقت مش هتستخدم المانيوال، هتستخدم الايدي سوفت وير كويس؟ مش محتاجه حاجه، الايدي سوفت وير حضرتك كويس بتدخلي البوينتس بتدخلي نقطه 1 2 3 4 5 6 النقط دي كلها وبيسالك من 1 ل 3 الطول قد ايه والارتفاع قد ايه واللاتيتيود قد ايه بس بتدخلي الداتا دي كلها جاست وان باتن طلع لك كانت كليتي بس انا دايما بتقع عندي ما بيحسبش البرنشات على بعض يعني طبعا كل برنش لا انا عندي ضغط فيه اكيد ضغط طريقه شغلي وانا جايه. طب انا اقول لحضرتك حاجه ممكن ناخد اللوحه كويس ولو عايزين تبعتوا لي الحسابات بتاعتكم اشيك عليها جديد اوكي ونعمل حاجه ثانيه لطيفه ان احنا نراجع عليها في اللي انتوا معايا في الدوره الثانيه بتاعت ان شاء الله كويس هتبقى جميل قوي هاخد الحسابات تبعتوها كويس بتاعت انا عملت 90 دقيقه كويس وزعتها ابعتيها بالبرنامج بتاع الايميل على الايميل بتاعك كويس كده مكتوب في ظهر الكتاب كويس تمام كده فحضرتك تبعتيه لي وتبعتي بس اسم حضرتك وتقولي لي مشروع فلاني عشان ما مش هبقى عارف مش هحسب الاسم ممكن اعمل سكان للوحه وابعتها مع الكالكوليشن وات ايفر
اللي مهم بس اللي يهمني انا اعرف وصلت لغايه فين. تمام، وصلنا للحسابات بتاعتنا كويس. جاست خلاص خلصنا، يبقى كده تمام. نخش بعد كده على ايه؟ على الكورس الثاني بتاع الفاير الارم سيستم. كويس كده؟ ماشي. يبقى برضو ايه؟ ماشيين مع بعض. خلي بال حضرتك ان الاسبوع اللي جاي ده مفيش في كورس بتاع الفاير الارم، الاسبوع اللي بعده هيتوزع برضو عليك اللوحه دي. نفس لوحه ثانيه لو عايز نفس اللوحه اوكي، عايز تشتغل عليها فاير الارم اوكي، مفيش مشكله خالص. تعمله وتسلمه مفيش مشكله خالص. يعني احنا مش هنسلم اللوحه دي النهارده؟ اشك ان انت خلصتي. خلصنا كتوزيع. توزيع وعملت البايب سايزنج؟ لا لسه. المفروض النهارده. ما احنا طيب هنعمله. ماشي اوكي. طيب بس هي الفكره النتيجه كده هتتاخر لغايه لما تطلعوا نتيجه. مفيش مشكله، ما احنا ماشيين ستيب باي ستيب مع حضرتك. طيب ماشي اوكي مفيش مشكله. اما ناخد النهارده الكالكوليشن نعمل. ما انا خلاص شرحت ماشي. الكالكوليشن خلاص. النهارده هي وضحت. واضح خلاص ماشي كده. نبدا نعملها بقى. طب تمام حلو قوي. ماشي اوكي. يبقى كده ايه؟ خلصنا الجزء الخاص بتاع الفاير فايتنج سيستم اكوردنج تو ان اف بي 13. اوكي؟ نبتدي بقى نعمل ايه كده بعد اذنكم؟ الموبايلات تيجي هنا اهو. امتحان. شو اوبن يا دكتور؟ الامتحان اوبن. لا انا بس الموضوع مش كده، مش اوبن. الامتحان قريب قوي